انت تسمعاني بالشاعرة سارة السواس وكلامها عبر التاريخ عن العلاقات الزوجية؟ طبعا، طبعا. ما شاء الله عليك. كتير، ولكن افكارها يعني الجزء اللي انا اطلعت عليه عندها بصراحة انا متفقة معاها جدا بصراحة. من اي ناحية؟ جميلة ومحترمة. من اي ناحية؟ انا من مصر، ام الدنيا، قاهرة المعز. اهلا بيك، اهلا، نورتني. بتفكرها للشاعرة سارة السواس، شو الشيء؟ هل في ليها كتب معينة كده تحب يعني تعملي recommended بيها ان انا اقراها؟ لا خلص، كونك بتعرفيه وقاري عنه، لا يعطيك العافية، ما شاء الله عليك. لا انا عارفاها بس بصراحة مش قارية لها كتير. لو في كتب معينة انت قريتها واستفدت منها وعجبتك قول لي اسامي. انا بقرا لها كده جنرال يعني في العموم يعني. دقيقة رح شوف لك شيء للشاعرة والأدبية سارة السواس. okay. بس اسمع مني اللي مجنني، هلا هي عم تحكي عن زوجها يلي دوما بي بيعطيها كلمات، وهي يعني بضل يعمل يضغط عليها بالكلام. هي دوما هو هي دوما الامرأة متعذبة بس هو المتهني بحياته. ايوه انا فاكره انا بتكلم، هي عامله مثلا سلسلة كتب معينة، انا عارفه ال headlines بتاعتها يعني الخلفية كده ك total يعني. في عامله سلسلة معينة مثلا نقراها.